كل شهر نجمع مجموعة من المدراء ونجلس على طاولة في يابا ونجرب الأكل ونقيم الخدمة. واللي معانا اليوم دعاء، بسام، مصطفى، عبد الله، كاترينا، وآخر واحد شرفنا ليث. ملاحظة: التقييم يكون على عدة أيام متفرقة، ومصطفى يطلب ال order على طاولة مختلفة وبعدين يبلغ مدير الصالة يجيبها إلى طاولتنا، حتى الشيفات بالمطبخ ما يعرفون هذا الأكل إلنا ويضبطوه كلش زين. أول شي الدولمة النباتية، البطاطا بيها كانت كلش عريضة. وثاني شي لما لزمت البصلاية وفتحتها كانت ملفوفة بطول جدا مبالغ به، وهذا الشيء غير مقبول أبدا. استدعينا المدير وقررنا نوقف الدولمة النباتية فورا وما نبيعها لهذا اليوم إلى أن نعدلها تماما. نزلنا طبق المسقوف، بصراحة كان ممتاز، طرشي يخبل. صحن الرز الأحمر كان عليه مرق من الخارج، والطماطة اللي بالعنبة كان حجمها كبير. جربنا البرجر وكان أسطوري. دجاج المسقوف هذا ما يقبل غلط. ثاني يوم الدولمة النباتية عدلناها والطعم مالتها صار كلش طيب، الحمد لله ضبطناها ورجعناها على المنيو. بصراحة باقي الأكل كان ممتاز، مثل القوزي، الرمانية، قيمر آيس كريم، والدبس راشي، وآخر شي الشاي كان كلش متوازن. خلوا في بالكم احنا فاتحين المطعم حتى نسعدكم. حبيت اشوفكم هذه الشغلات حتى تعرفون انه احنا مو perfect ومرات يصير عندنا اخطاء، بس اذا بلغتونا راح نحاول نعدلها ونراضيكم بافضل طريقه ممكنه. شكرا لكم وفي امان الله.